لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ مبروك عواشركم، مبروك عليكم هذا الشهر الكريم اللي كيدخل. الله يجعلو لينا بالمغفره ديال الذنوب، وربي راه كريم، زعما ربي راه غفور رحيم مهما الذنوب زعما اللي درنا وداكشي. دونك البنات، مبروك عواشركم، وان شاء الله يدخل عليكم هذا الشهر باش ما تمنيتو وبكاع داكشي اللي بغيتو تحققوه ان شاء الله باذن الله. علاش لا؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد. هاد الخطره شويه الفيديو مختلف على اللي كنت كندير. مهم، ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي وديروا الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونبداو الفيديو ديالنا على بركه الله. بون البنات، بعدا نعطيكم شويه ديال باش تعرفوا علاش غنتحدث اليوم. مشات واحد الصديقه ديالتي لهذا، مشات لكوريا، وفي المجيء ديالها جابت لي معها بحال كيما كنقولوا حنا الناس كيمشيو فرنسا كيمشيو امريكا كيجيبوا الحلوى كيجيبوا. بون جابت لي معها لي سكروري ديال تما ديال كوريا. وانا جيت نجرب معكم اون فيديو، وغادي نديغوستي هاد لي بونبون، وغادي نقول لكم كيفاش داير داكشي، حيت حنا كنعرفوا كوريا الشينوا شويه كيكون عندهم داكشي. المهم صافا ماكله صافا. المهم انتما تبقاو معايا في الفيديو. دونك البنات، نبداو باول حاجه غادي نتذوقها. المهم نهزو من البونبونيير اللي جاب لنا الله. دونك نهزو هاد لو بونبون هذا، وما كتشوفوا مكتوب بالكوريه، ما عرفاش صح الله شنو مكتوب هنايا، ولكن بانت لي مكتوبه واحد مونغو، يعني هذا راه مصاوب بالمونغ. بون نحلو نشوفو نتذوقو نشوفو داكشي كيفاش داير. اول البنات، المهم بحال الحلويات صح الله لينا هنا كندوقو. زوين. المهم فيه المذاق ديال المونغ، وي سي سيغ باسكو راه مكتوبه في الغطاء. كلشي مكتوب بالكوريه ولا بالشينويه، ما كتقدرش تحدد شنو داكشي اللي مكتوب. المهم هاد لو بونبون صراحه الله عجبني ديال المونغ. ندوزو لثاني حاجه. بون هذا جو بونس شي شوكولا ولا شي حاجه بحال هكا. راسمين فيه هنايا جو بونس واش ليمون هذا. ليمون هذا شوكولا. نحلو الشوكولا ديالنا نشوفوها. هذا زوين صراحه. ما عمري مش شي بونبون معنا زعما هنا في المغرب. دابا هذا نورمالمون داير فحال جيلاتين ولا المهم واحد الماده اللي هذا، ومغطيه بالشوكولا، وهي ديال داك اللي داخل ديال الليمون. وي حتى هذا جيم بيان الصراحه. غادي ندوزو هنايا. هذه الزريعه ديالتهم، هي صراحه الله كتبان بحال الزريعه ديالتنا ديك الكحله ديال نوار الشمس. باغ كونطخ الزريعه صراحه الله ما عجبتنيش بزاف، ماشي بحال الزريعه ديالتنا. حنا ديالتنا نورمالمون كتكون مالحه، هذه حلوه من الداخل. نعاود ندوق شي وحده اخرى نشوف. طاحت. نحلو اون اوتر. نو باغ كونطخ الزريعه ديالتهم ما كنصحكمش، خايبه. المهم ندوزو هادو بانو ليا جاو بحال هكا فحال شي كويرات. كنت غنطيحها حتى هي.
وفيهم فيهم الالوان، فيها الصفر، فيها هاد لا كولور، ما احتمال يدي متفتفين ما فهمتش. فيها هاد لا كولور ما جو بونس شي بونبون. المهم الريحه ديالته الى سكري، ولكن القشره ديالته دايره بحال ديال المشماش ولا ما عرفتش، جاتني بحالها. ندوق. هو زوين. صراحه الله زوين، عجبني. هذا شي مسماش ولا خوخ ودايرين له هاد لا فاصون، ما عرفتش شنو هو. داير بحال المشماش ديالنا ولا بحال الخوخ، ومهم زوين صراحه الله. ولكن انا ديك القشره الفوقانيه ديالته كتشوك ليا الحمي. صراحه الله عجبني بزاف. داير بحال البرقوق ولكن هذا حلو، فريمون حلو. يعني ما نقدر ما عرفتش شي حاجه بلا حلو ولا ما نعرف. ندوزو نشوفوا هاد لي بونبون الاخرين. هذه حتى هي مكتوبه بالكوريه ولا بالشينيه ولا ماش داكشي، ومرسوم فيها هنايا تفاح وهي خضراء. دونك انا جو سوبوز انها غادي تكون شي شكلاط ولا شي حاجه مدير بالتفاح. بعدا قاطحه. ما نورمالمون راسمين التفاح، ولكن هذا ماشي تفاح اللي دقت، دايره بحال فليو ولا لامونت ديالنا. دايره بحال لامونت غير محجره بحال السكر. ما عجبتنيش بزاف. شوفوا هذه هي مكتوبه الصينيه ولا الكوريه. متنفهم والو صراحه الله. المهم نحلوها. اي سي دو شوكولا. ندوق نشوف شنو عاوتاني شنو دايرين الداخل ديالهم، مكنعرفوش. الداخل ديالو بحال فيه الكوك وشي حاجه وحده اخرى. صافا ما بيهاش، لكن ماشي زعما الطوب. هادي بانت لي طويله، قلت لها جو سوبوز انها غتكون شي حاجه زوينه. مكتوبه حتى هي شينويه. وي دابت كي غادي ندوقوها. هادي دايره بحال البسطه. بسطه. هادي عجبتني بزاف. هادي زوينه، فيها الشكلاط الابيض. كتبينش على المكونات، ولكن الشكلاط الابيض مكتوبه كلها بشينويه. بغيت زعما نلقى شي مو اون انجلي ولا شي حاجه، لكن ما كاين والو. هادي جاتني دايره في الشكل ديالها بحال فيريرو روشي. مكتوبه فيها روك شوغر بير ديليشيس.
مكتوبة حتى هي من اللور، كلها كوريا. المهم انا خديت لكم نوع من كاع لي بونبون اللي جات ليا البنت صاحبتي، دارت معايا صواب، وكنوجه ليها تحيه من هذا المنبر، شكرا بزاف. هذه هي دايره في الشكل ديالها كيف ما قلنا بحال الفريرو الشي ايفيكتيفمون حتى من الداخل دايره بحالهم. شوفوا واش في لوغو دايره حتى هي بحال نو في لوغو ما زويناش بزاف. اول ما عديتها هي فيها مغلفه بالباستا داكشي، وفيها لوغو بحال ديال الزريعه ديالتنا، بحال الزريعه كحله. ما عرفتش ولا واقيلا جاب بيا الله. المهم جي با ايمي صراحه الله بزاف. هادي اوي حليتها. المهم لومبالاج عندهم زوينه جبني. صافو زوين. مع داخل هذا الشكلاط كحل، وموراه الشكلاط البيض، و فون كاينه شي حاجه عارفيني جو بونس دي دو شوكولا ولا شي حاجه. وجات لي هادو، وجات لي منهم بزاف. هادو جاوني انا دايرين بحال حب الملوك ديالنا، فيهم الكحل هذا داير بحال الزيتون الكحل ديالنا. المهم فيهم نوار فيهم روج. effectivement جو بونس هذاك حب الملوك، و بحال اللي كنديرو حنا ديك لي فروي كونف ديال اللي كنزوقو بهم داكشي. جو بونس بحال هذا. ميم صح الله النوار والغوج فيهم لو ميم غو. قالي واحد النوع ديال الشوكولا غادي نوريه لكم. يجيو ولاو كيزلقوا هادشي اللي كليت. هادي فوالا كي دايره فيها هنا لوزه، و حتى هي مكتوبه بالكوريا. المهم هادي زوينه بحال الشوكولاط البيض ديالنا، ما فيهاش شي غو سبيسيال عادي، ولكن فيه واحد النيغو داير بحال شويه د النوغا. هادشي اللي حسيت به، وكان اللي عجبني فهادشي كامل صح الله يهادي. واخا شوكات ليا الحميم ولكن زوينه. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم البنات. غادي نخلي لكم واحد جوج ديال دي تروك اللي كنديرهم، واحد ديال الاظافر ديالي البنات راه ضفاري ما كانوش دايرين بحال هكا فريمون. هادو هكا يلاه طوالو، يلا دابا طوالو. ولكن غنوريكم لاستوس اللي كندير ليهم اللي فريمون زوينه بزاف، وما كنخطيهاش من نهار اكتشفتها. دابا تقريبا هادي شي 2 موا وانا كندير هاد الضفيرات. انا نوريه لكم البنات، بقاو معايا البنات. لاستوس اللي قلت لكم هو هاد الفيرني هذا ديال جوردانا.
هذا باز كوت ديال الثومه اكسترا غارليك سوبر نيل جروث. هذا البنات والله العظيم اللي كيكبر فريمون كيكبر الظفار. انا كان خصني صراحه نصور لكم ظفاري كيفاش كانوا. ودابا الحمد لله من بعد ما دابا دي تقريبا شي مده شي 2 موا بحال هكاك وانا متبعه دابا ظفاري والله الا كبروا ما بقاوش كيتهرسوا ليا الا زعما لا وقع شي غلط ولا هذا. بون البنات نتمنى انكم فريمون راه ما غاليش بزاف، داير شي 20 درهم وقيله ولا 27 ما عقلتش، خديته من مرجان جو بونس كانوا دايروا لو برومو بشي 27 درهم وزوينه البنات والله العظيم لا زوين بزاف. البنات نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا استمتعتوا معايا في الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله، وما تنساوش كيف ديما عاونونا بابوني و طاقيو صحابكم اللي بغاو يتفرجوا في هذا الفيديو اكسيتيرا. كنبغيكم بزاف، تحيات ليا منكم و باي باي ليكم.